يقول يا بشان المحتضر ساعة انزاع لازم تجي له عزوته وتقضي وداع هذا يشمه وذا يميد للموت باع وانت يا ابويا تموت واهلك بالمدينه قال لا يا نور العين لا من حان حين بهداي نحو سادتي وغمض عيون وعرج على طيبة عقب ما تدفنوني سلم على أهلاك يا ذخرنا الذاخرين قال لش أقول لعزوتك يا ابن الشفية بس تسمع بموتك بتنصب لك عزية وامك شسليها يا ابو النفس الأبية جني أعاينها على مصابك حزينه